خليكم فوق من فوق. واحد ينزل في المكان واحد ينزل فوق المكان. جزاك الله خير على هالتطور معالي الشيخ. ما شاء الله ما شاء الله، بسم الله وعلى بركة الله. طال عمرك. على الله في موازين خادم الحرمين ولي عهده وجزاهم الله خيرا. يلا بسم الله. يلا بسم الله. بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله ما شاء الله. تمام القوة. بيض الله وجهكم. شكرا أنتم فخرنا واعتزازنا. والتقدير والامتنان لقيادتنا الرشيدة خادم الحرمين الشريفين سمو ولي عهده الأمين، جزاهم الله خيرا على هذه المفخرة والمأثرة في تركيب كسوة الكعبة الجديدة لعام 1445 على أيدي أبنائنا، جزاهم الله. عاصم لف يا ولد. يلا لف. اسحب عليك اسحب عليك. خلاص خلاص يلف لف. يا سلام. بسم الله. شوفوا لاحظوا الفرق ما بين الجديد والقديم واضح الان.